السلام عليكم، واش راكم، واش حوالكم؟ مرحبا بكم لعندي. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفة ماجور، ولا كان يقولها حلوة لحظة. حلوة بنينة بزاف، هي قديمة بصح البنة تاعها مخالفة على الصابلي الاخر. يعني وصفة مضمونة والبنة تاني. ما نقول لكمش، نروحوا للمقادير وكيفية التحضير. هنا في الريسيبيون عندي 500 غرام تاع زبدة، وتقدري تاني تقسمي المقادير ديري 250. هنا درت 500 غرام تاع زبدة، زدت لها كاس تاع سكر كلاص اللي يرفد 250، زدت لها 2 صفار بيض وزوج حبات بيض كومبلي. نخلطو مليح حتى يضعف الحجم ويبيض الخليط باش لاباط تاعنا تخرج لنا خفيفه. ونزيدو قرصه ملح. هاد الوصفه هادي ما يجي فيها لا لافاني لا لا ليفور لا لوزاس لا والو. نخلو الذوق غير تاع برك تاع اللحظه، على بها عندها واحد الذوق مخالف على الصابلي. هنا درت كاس تاع اللحظه معمر مليح، وإلا كان درنا 250 نديرو 125. يعني إلا كان درنا 250 كلشي 125 لحظة، 125 سكر كلاص، 125 مايزينا. وإلا كان درنا 500 كلشي يولي 200 250 250 250. هنا تاني درت كاس مايزينا. هاد الكاس شوية كبير تاع وليد، مش شوية كبير اللي يرفد لكم 250. نخلطو كلشي مليح يعني، وما تقولوش يخرج لا من الزفار لا والو، لا فاني ما يجيش فيها، نخلوه غير الذوق تاع اللحظه. هذاك اللي يعطيه الذوق مخالف على على الصبلي الاخر. يعني اللي ياكله يعجبها بزاف. هنا نديرو الفرينه، ولا ليفور ما ديروا لا شويه لا والو، ما تخافوش يعني تخرج وصفه هايله. يعني هذاك النهار كي نديروه تخرج لاباط شويه كريستيون بصح كي باتك الغدوه ونكملو كلشي يخرج هايل وما ترطبش بالخف. وهذاك اللحظة هو اللي يخليه يتنفخ ويخليه يخرج لنا مفشفش ومهوي. الله الله. نديرو الفرينة، نطمو لاباط صابلي تاعنا كيما هو، نطمو لي بات صابلي الاخرين. هنا نشدو بيدينا النقية، الا كان ما لصقش بيدينا صافي مازال نزيدو الفرينة، سينو صايي. انا مازال مخصوصة نزيد شوية. شوفوا هنا كيفاش خرجت لاباط، خرجت هايلة. نديرها في بابي الفيم ونخليها ترتاح شوية. لحظة هو حليب البودرة، ونخليها ترتاح واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، نعاودو نخدموها. هاد الحلوى هادي ملاحظة، يعني الشكل تاعها في طيابها هو اللي يعطي لها الشكل تاعها داك الشباب. الديكور تاعها هو في طيابها. هنايا كي نطبعوها ما لازمش نعمرو السنيوه من دوك الكبار، نديروها غير في الوسط برك. لتحت لازم طيب غوز، والفوق لازم طيب حمراء. لازم طيب حمراء ماشي صفراء، هو اللي يعطي لها الشكل تاعها كيما تاع بيمو. وتاني كي نطيبوها لازم نقعدو عند النار، عند الفوق، باسكو الحليب البودره بالخف تخطف داك الوجه تاعها، بالخف تخطفه النار. ولكن اللي كانت حمراء، الا كان الكوشه تاعنا مخلفه، اللي كانت حمراء مخالفه، اللي كانت حمراء نحوها، واللي كانت صفراء نزيدوا لها طياب. وهنا كل واحد يطبخها كيما يبغي. انايا ما خرجتش في الشكل، خليت الشكل تاع الزمان كنا نطيبوه بالكاس تاع الشاي، وانا طبعتها بالطابع داك الصغير. وتقدري تبدلي الشكل، مي ما بغيتش نخرب في الشكل، قلت لكم طبعته بالشكل تاع الزمان. طبعتها قلت لكم طابع صغير. انا هنا المقطع راح لي، ولا تطبعيها بالكاس تاع لاتاي. والسر تاني في هاد الحلوى هادي باش تكون مليحه في الحليب البودره. الا كانت حليب البودره، الا كان حليب البودره تاعنا ثقيل راح كي طيب طير القشره تاعها طير. وإلا كانت خفيفه نتيا تشكلي فيها والشكل يروح. يعني لازم تكون كيما كيما البغرير. انا درت 2 مغارف تاع الحضا، والحضا نديرو شويه، واذا كان خصنا نزيدو، ماشي شرط نديرو الكميه الكبيره. نخلطو، شوفوا حتى يولي كيما البغرير. نخلطو تكون ما ثقيله ما خفيفه. هنا جاتني شويه ثقيله نزيدها، قد قلت لكم الا ثقيله كي طيب الشكل تاعها يروح يتنحى كيما القشره، والا كانت خفيفه انت تشكلي فيها ويروح. هنا شكلتها كيما زمان كنا نشكلوها بالزليمات، ولا هنا درتها الاغلبيه درتها بالكيردون، باش تكون دوك المقرطات كيما تاع بيمو. اللي عنده لا باسيونس واللي ما عندوش لا باسيونس يدير بلا فورشيت. شوفوا الطياب تاعها تاني شحال جا شباب،
جات كامل حمراء على يد وحده، هو اللي يعطيها قلت لكم الديكور تاعها في طيابها. ولقيتها بالكونفيتور دابريكو ولو تور درت لها الكونفيتور، وزدت لها الوات كوكو اللي تكون خشينه، هي اللي تعطي لها ثاني داك الشكل. كي نروحو نشريو الوات كوكو اللي تكون خشينه. هذه هي الحلوى تاعنا، قلت لكم بنينه بزاف سيرتو كي تبات وما ترطبش بالخف باسكو ما فيهاش لا ليفور. شوفوا الشكل تاعها في طيابها، وثاني تخرج بنينه بزاف. ان شاء الله هذه الوصفه هذه تكون عجبتكم ونالت رضاكم. مع السلامه الى فيديو جاي.